قررت صيف بمدينة العين. أنا ليث صانع محتوى، واليوم جاي اكتشف واتعرف على فندق أوريكس جبل حفيت. أول شيء هذا هو اللوبي، وهي الغرفة اللي حجزناها. في نظافة ورتابة بالموضوع، بس الإطلالة بقى، شوف على الإطلالة. لا لا، لازم انزل اخذكم جولة تحت، خليكم معي. هذا المطعم موجود بقلب اللوبي، شايفه كثير مرتب مثل ما توقعت، المطعم كثير مرتب. اوف، وال view كثير مرتب بالمطعم. هون عندهم مثل بوفيه مفتوح، وهون عندهم الطعام. وهلا صار وقت ننزل على الطابق الارضي اللي فيه كل شيء، وهذا هو الطابق الارضي. هون عاملين مثل صالة العاب. وهلا بنبلش بالجد، بنبلش بالمناظر اللي كثير حلوة. wow، شوفوا لي على هالمناظر اول شيء، اوف على هالممر ما احلاه. شوفوا لي على المنظر. هون المسبح طبعا مثل ما لكم شايفين، وهي الاطلاله، وهي المسبح من عن قريب. هون طبعا عندهم العاب مائيه، وهذا المسبح الكبير كثير حلو مرتب، شطرنج قدام المسبح، بيتسلى الواحد. هلا صار وقت جرب المسبح، بعدين بكمل الجولة. وصلنا على الشيء المميز بفندق جبل حفيت، قاعة الافراح. wow، كثير حلوة ديكوراتها، المناظر كثير حلوة، حتى مجهزة بالكامل يعني. لا بس الكوشة المتعارف عليها بالاسكي عنا بسوريا، شوفوا لي على الكوشة، wow، يعمل عرسي هون. اما هاد فهو المنظر الليلي يا صديقي من فندق جبل حفيت. wow. طبعا نحن قعدنا ليلة كاملة بالفندق، وهلا الصبح نزلنا نجرب البوفيه اللي عاملينه بقلب الفندق. وهلا بعد ما خلصنا اكل اجينا نجرب غرفة الساونا. وهون في عندهم كمان غرفة البخار. وهيك بتكون خلصت زيارتنا ورحلتنا الاستكشافيه لفندق جبل حفيت اوركس. واذا حابب تكون انت الفيديو الجاي علق لي play صورني. كان معكم ليث، سلام.